بدنا ننزل نوفا وحبيبي عم تركز يلا هذا الجيم ايزي كف اسمع انا معي شوتجن تقريبا صار لي بلعب ببجي 3 سنين صح من 2018 بلعب ببجي موبايل. وليش بلعبها؟ لانها يعني ببجي موبايل لعبة كانت يعني أنا بحب ألعب الطخطخة من زمان، من كان عمري 4 سنين تقريبا 12 ساعة وإذا في معي مجال أكثر ممكن ألعب أكثر، بس ولكن الأهل يمنعوني لأنه في دراسة وفي أشياء ثانية يعني ما بقدر أقطعها مهمة في حياتنا.